طلعت ثالث في المنطقة ديال الرحمه، ياك؟ طلعوا المراقبين في الرحمة وما بغاوش ينزلوني. الطوبيس كان واقف ولا غادي؟ الطوبيس غادي. زيد. دابا موقفوا مثلا في بلاكه، طلعوا المراقبين، حصلوني انا ثالث. راه ماشي طلعوا حصلوك، راه قلبوا الناس وعاد جاوب شوية عليهم. الوراق عندك، الطوبيس كيتحرك، الطوبيس كيتحرك. عندك ورقة ما عندكش، عندك ورقة ما عندكش. الناس اللي ما عندهمش ورقة بقاو مكملين بهم حتى ال terminus. اييه. واش عندهم الحق ولا لا؟ الا لقاو شي commissariat في الطريق ينزلوا، ولا عيطوا للبوليس في الراديو ديالهم، وراه عندهم هما la salle trafic ديالهم، ديال الناس ديال الطوبيس في المغرب كله عندهم الراديو. الا عيطوا وقالوا للشرطة راه كيديروا معاهم البلاصة اللي غادي يوقفوا فيها. الا كان بحال دابا كتكون شي حاجة مثلا اللي كتكون شي حاجة اللي كتكون شي حاجة اللي مثلا service ولا شي حاجة بحال دابا الدار البيضاء، راك شتي كان Sa Majesté غادي يدخل الدار البيضاء ولا التدشينات اللي كيدير كيكون واحد شي شوية ديال ال décalage، هما غاديين وكيتسناو الشرطة، ما جاوش راه كيمشيو لل terminus. يعني غادي وكيتسنى، عندهم الحق. اش داك حتى تكون راه جاني، حنا راه هذاك اللي مركب راه جاني، هذاك اللي مركب راه جاني على السليت. ولكن بحالات ما الا طلع شي واحد حنا تنقولوا القانون.